جدو حسن يملك بطاقة فنان أو نقول بطاقة l'ONDA؟ ما عنديش. علاش جدو حسن؟ Bon. لماذا؟ والله صدقني واحد الوقت مانيش على بالك، ممكن كاني متوظف وفي بعض الاحيان والله نحن نغتنم هذه الفرصة من خلال الفضاء. Des fois تغيظك عمرك بعض اللقاءات اللي يستدعوا بعض الفنانين في لقاءات رسمية في يوم الوطني للفنان ولا بعض المناسبات. مهرجانات. ما تلقاش اسمك، ماشي غير اسمي بزاف في مانيش حاب نذكر بعض الاسامي، ما يستدعوا مراد زيروني بزاف، ما يعيطوا لهمش ويعيطوا الناس واحد اخرين parce que يجوزوا تيك توك، شغل تيك توك هكذا. تيك توك. ايه تيك توك. تتاسف ولا ماشي. نتاسف؟ لا. إنه بطاقة فنان، انا والله حتى الجماعة تاع l'ONDA، تحياتي لزملائي واصدقائي وكذا، يجروا مورايا على البطاقة تاع l'ONDA وما درتهاش. علاش؟ عندي صار؟ قلت لك بالك هذه موظف. بالك آه. ممكن parce que عندي شهريه. هذا عائق. ماشي عائق، تفنيين. تفنيين. هكذا تفنيين. نروحوا نخدموها كيف جدو حسن. بطاقة الفنان من هبه واحد الوقت، من هبه ودبه عنده بطاقة فنان. كان بزاف نتلاقى بهم ناس هاي la carte d'artiste كاع عندهم. صح. انا عندي معليش. Bien sûr. انا عندي هذه. Radio Algérienne. عندي هذه، انا عندي الاذاعة الرسميه، انا عندي بطاقة الاذاعة تاع الاذاعة. الاولى. وباش ترفد هذه البطاقة ما تكونش من واحد. ماشي سهل. انا قلت. جدو حاشا راه يكلاشي. والله ماني كلاشي، يا انا clash ولا نقولوا الحقائق. لا لا، عندك الحق جدو. نعم. حسن.